نصيحة الشاعر حسن جابر المسهري، وصوت المنشد جابر حسن المسهري. يا ابني آدم خذ من الدنيا اعتبارا، واعلم انه كل ما عدى نهارا، نقص من هذا العمر اغتنم هذه الحياة العملية، فإن مالك في الحياة البرزخية. غير ما قدمت لك لا تقول ولا تسمع للنميمة، واعلم ان اللي تسبه ما تضيمه. ابتله مما معك يوم كل يوفي الديان دينه، يحصد المخلوق ما تزرع يدينه. والحصاد من العمل صم وصل ولا تناس حقوق جارك، واحسن الجيرة ولو حدك وجارك. واحتسب يحسب الاجر واتبع هدي الرسول وما بدا به، فن من ينهج على نهجه نجابه. في الحياة وفي الممات واصل ارحامك فهو واجب شريعه، وانتبه واحذر من اسباب القطيعه. قد نهى عنها النبي ثم